عندي فطيره بالسكر تبقى زي ديت كده. ورينا كده شكل الفطيره. ايوه يا فندم اهي. حط عليها حته سمنه بلدي. حط عليها حبه سكر بودره. وبعد كده حضرتك ايه؟ بتتلف في ايه؟ دي بكام؟ دي 10 ب 15. دي ب 10 جنيه. ب 15 10 و 15 و10 و15. تمام، ده النوع الاولاني. ايوه يا فندم. طب عندنا ايه تاني؟ عندي فطيره بالكنافه بتتلف في ورقه. كل ده لازم تحط عليه سمنه بلدي. ايوه حسب الرغبه. لو حد مش عايزه ولا حاجه وعنده مشكله مثلا مع السمنه او حاجه ده بنحط. دي حضرتك فطيره برده بسكر. وبنحط عليها ايه؟ قطع كنافه. دي سعرها 20 و25 جنيه. تمام. يعني الكنافه بتخليها مثلا ب 20 او 25. ايوه يا فندم. تمام. وبرده بتحطها للزبون على حسب اللي عايز ياكل هنا بياكل. اللي عايز ياكل هنا واللي عايز ياخد معاه بياخد. ايوه يا فندم. تمام. ده النوع الثاني. ده النوع. كده بقى لنا نوعين. في فطيره لا هي فطيره بلبن وفطيره بكنافه ولبن. فطيره باللبن وفطيره ايه؟ بكنافه ولبن. قولي بقى، اكتر زباينك من الستات ولا الرجاله يا عم احمد؟ ايه؟ اكتر زباينك من الستات ولا الرجاله؟ كل الفئات. كل الفئات. كل الفئات بيجوا هنا.